شباب، السلام عليكم. شلونكم؟ شلون الصحة؟ معاكم عباس العليات. اليوم راح أعلمكم شوية تعليمات على اورج 2016. يعني شفت اني طبيت على اليوتيوب وشفت هواي ناس طالبين بأن يتعلمون شلون يطلعون الحروف على اورج، يعني الدو ري مي، ذني الحروف، وشلون يصغر ال keyboard ويكبره. فإذا اليوم أنا راح أعلمكم كيف تضيف حروف، شلون تكبر وتصغر الأورج، وكيف تضيف زيت. هسه قدامكم هذا أورج 2016. راح أعلمكم أولا تضيف الحروف. تريد تضيف الحروف، دوس على هاي الزيادات، يعني وطب على الضبط، وطب على هاي جوا، هاي الإشارة عليها off، هاي مكتوب جوا off، دوس عليها، تدوس على آخر وحدة دو ري مي. صار عندنا الاورج. ايش تغير بيه؟ طبعا هسه عندك الحروف، هسه طبعا الحروف، شوف طبعا الحروف. راح اعيد لك. وبعد شلون تريد تصغر keyboard كبرة، هم منه ايضا على الضبط. طبعا هاي تريد تكبره، كيفك انت تريد تصغره على 10، يعني تعزف معزوفات وغير هيك تصير. تريد ترد نفسه تحطه على 14، رد صار على كبره. هسه افتهمتونا شباب؟ منا هاي تكبير الاورج، تكبير ال keyboard تصغيره منا، واضافة الحروف على هاي الدو ري مي، وتدوس على الدو ري مي فاذا يضيفن الحروف. اضافة السيت، على السيت، هاي سيت دوس عليها، على class، على الحافظة هاي تطبع على السهم اللي فوق، وانت وين حاط السيت تضيفه. انا هسه حاطه السيت على download، هذا السيت، اي سيت منهن، فانا اختار هذا السيت. هاي قدامكم شباب حبايب قلبي، اضافة السيت، ضفنا السيت، هاي ضفت السيت، هاي تعزف بيه. فإذا هو هذا المطلوب مني، بأن أنا قمت بتعليمكم على تنزيل الحروف الدو ري مي فا صول لي سي دو، وتكبير ال keyboard تصغيره، وإضافة السيت. كل ما في الأمر هذا، هاي على السيت تكمل. افتهمتوني شباب حبايب قلبي، وشكرا جزيلا. معكم عباس العليات، ولا تنسون الاشتراك، الاشتراك أهم شي الاشتراك حبايب قلبي.